السلام عليكم كاملين، مرحبا بكم ثاني، معكم ياسو عزيز. رجعنا لكم مع فيديو جديده. واخا غبرت بزاف، سمحوا لي، هذا موضوع à part، موضوع à part، خليه خليه خليه. هذا الموضوع غادي ندير عليه فيديو فيها شي 25 دقيقه. غادي نجي نقعد في هذا الكرسي نبقى تنبلبل، ما كاين لا entraînement لا ماكله لا والو. غادي نقول لكم اش طراش ما طراش. المهم ظروف خاصه، داكشي غادي يجي من بعد، خليو هادشي surprise. واحد la vidéo جاوني عليها بزاف ديال les messages وعانيت بها بزاف، حيت وقت ما حليت فيسبوك ولا سناب شات تلقى شي اسئلة بحال هكا: خويا ما عرفتش نحسب les calories ديالي، خويا ما عرفتش نحسب السعرات الحراريه، خويا ما عرفتش ندير prise de masse، خويا ما عرفتش الدجاج شحال فيه من بروتين، خويا ما عرفتش اللوز شحال فيه من lipides et cetera. Donc باقي عندنا هذاك المشكل ديال اننا بغينا نديرو prise de masse la sèche، ما عرفناش اش نديرو، اش ناكلو، شحال من بروتين ناكلو et cetera. تناقشت مع واحد الدري اللي تنوجه ليه التحيه، بسام جعفري، عنده bac plus 23 كيلومتر من جهة الجنوب في ال médecine. قال لي شوف، لا ما تفرع عليهم راسهم بكثرة المعادلات والفرع وداك الشيء، حيت انا كنت ناوي ندير vidéo scientifique بزاف باش تفهموا مزيان métabolisme basal، taux de masse graisseuse et cetera. هادشي ما غاديش يفهموه. عطيهم شي حاجة اللي هي simple، خصك تكون فاهمها انت اصلا، مجربها انت اصلا باش يفهموها هما. وبطبيعة الحال انا كنت مجرب واحد ال site اللي غادي تلقاو le lien في la description. هذا ال site هذا اللي غادي تلقاو le lien في ال description، حيت تنعاودها ونأكد عليها، le lien غتلقاوه في ال description. غادي تدخلوا les données ديالكم، شحال عندكم من عام، شحال تترينيو في السيمانه، واش انت راجل ولا مراة ولا شي حاجة اخرى، l'activité physique ديالك، اشنو هو الهدف ديالك، واش prise de masse ولا sèche، وتيحسبوا لك les calories ديالك، وتيحسبوا لك شحال خصك باش تمانتوني le poids، شحال خصك باش تزيد، شحال خصك باش تنقص. Donc هادشي غادي تدخلوه كما قلت لكم في le site، ولكن انا غادي نديطاي معكم هادشي في la vidéo. علاش؟ غادي نشدو واحد l'exemple ديال واحد السيد فيه 70 كيلو، عنده 20 سنه، l'activité physique ديالو يعني شحال تيحرق، شحال من مرة تيتريني، اشنو هي l'activité physique ديالو، واش قاصحه، واش انت بناية، واش تهز الطوب، واش سباغ، واش pilote، وغادي يعطيك شحال من سعره حرارية. Donc par exemple كما قلنا حنايا غادي ناخذ واحد السيد عنده 70 كيلو، متر 75 سنتيم، l'activité ديالو modérée، يعني تيمشي la salle اربعة المرات، ثلاثة المرات في السيمانه، وعنده 20 عام. Donc هاد الارقام اللي غادي نعطيكم راه غادي تلقاو بحالهم في ال site. Donc الا دخلتوا هاد les données هادو غتلقاو نفسهم. هاد السيد هذا غادي تخصو 2700 calories باش يمانتوني le poids. هو فيه 70 كيلو، ما بغى يدير لا prise de masse لا sèche، غادي تخصو 2700 calories باش يبقى محافظ على هذيك 70 كيلو. خصو ياكل 2700 calories في النهار. التقسيم ديالها protéines، glucides، lipides غادي يجي من بعد. Donc كما قلنا الا بغى يمانتوني le poids ديالو، يعني بيبقى في 70 كيلو، خصو 2700 calories. هاد السيد هذا واحد النهار رشقات ليه انه يدير prise de masse، رشقات ليه انه يزيد الكتلة العضلية. قال هاد le corps هذا ديالي c'est pas attirant، هاد le corps هذا ديالي انا تنحس به ما مرتاحش فيه، هاد الفصاله هادي بغيت نبدلها وبغيت نولي بحال لازار انجيلو في جيف سيد. قال بغيت ندير prise de masse، prise de poids، prise de volume et cetera. Donc شحال غادي تخصو؟ في نظري انا غادي تخصو 2900 calories، حيت اش غادي نديرو؟ غادي نزيدو واحد 200 calories، 100 calories حتى 200 calories على ديك 2700 calories، باش نخليو ال métabolisme يولف هذاك le surplus ديال les calories. باش ما زدتي les calories، باش ما تزيد le poids، باش ما زدتي les calories، الجسم ديالك تيستوكي les réserves وتيستوكي بزاف ديال الحوايج. وبطبيعة الحال انت تتريني مزيان وتتنعس مزيان، donc غادي تزيد le poids بواحد الطريقة تدريجيه. اللي غادي نقول لك هو خصك تبقى غادي ب 2900 calories حتى تحس براسك ستاغنيتي، حتى تحس براسك ما بقيتش تزيد le poids، وديك الساعة بدا تزيد 100 calories في 100 calories في 100 calories تدريجيا. الا جيتي وزدتي من الاول 2700 calories، زدتي عليها واحد 1000 calories اللي ولات 3700، غادي تزيد واحد شوية وغادي تحبس، ما غاديش تقدر باقي تزيد على 3700. تصور معايا واش تقدر انت تاكل 7 les repas ولا 6 les repas في النهار اللي الا وصلتي 4000 calories؟ لا. Donc اللي تنصحكم واللي تناكد عليه هو 2700 calories تنزيدوا عليها بشوية 100 calories، تنمشي بها واحد، تنضرب بها واحد الشهير، تنضرب تنضرب تنضرب، تنتزاد، تنشوف راسي تنزاد، تنشوف les résultats، ولكن واحد الوقت تيجي تلقى ما تزيد والو، تنزيد واحد 100 calories وهكا غادي. في الحالة الثالثة هو هذا السيد هذا اللي بغى يمانتوني ال muscle، قال شوف انا مانتونيت حتى مانتونيت، ولكن خصني نقص le poids، خصني نطيح الشحمه. اش غادي ندير؟ غادي نقص واحد 200 calories على ديك 2700 calories اللي غادي تولي 2500 calories. Donc غادي نمشي ثاني بهاد 2500 calories، تندير شوية ديال ال cardio، تنكثر les répétitions، تنقص le temps de repos، تنحيد الزيت، تنحيد les دام، تنحيد داكشي et cetera، تنشوف راسي تنبروغريسي. واحد الوقت ستاغنيت، تنزيد نقص 100 calories، ما نجيش ثاني ونقص ديك الساعة غادي يتخربق ليا كلشي. دابا غادي نشوفوا التقسيم ديال البروتين، كربوهيدرات، الدهنيات. غادي نشدو 2700 calories اللي عندنا في النهار، غادي نخدموا على 2700 calories باش تفهموا مزيان. Donc بالنسبة للبروتين تخصنا 2 غرام ديال البروتينات بالنسبة ل 1 كيلوغرام. Donc 2 fois 70 كيلو غتعطينا 140 غرام ديال البروتين. 140 غرام ديال البروتين هي اللي خاصك في النهار. اللي خصنا نعرفوا ثاني ان 1 غرام ديال البروتين تيساوي 4 calories. Donc 140 fois 4 شحال تعطينا؟ تعطينا 560. Donc 560 calories هذه مشات. دابا ال fat اولا الدهنيات، 1 كيلوغرام ديال ال poids de corps تيخصك فيه 1 غرام ديال الدهنيات. Donc 70 fois 1 هي 70. Donc 70 كيلو خصها 70 غرام ديال الدهنيات في النهار. اللي خصنا نعرفوا ان 1 غرام ديال الدهنيات فيه 9 calories، donc 9 fois 70 كتعطينا 630 calories. دابا حسبنا البروتين وحسبنا ال fat، ال fat عطانا 630 calories والبروتين عطانا 540 calories. تنديرو 540 زائد 630، داكشي اللي خرج لينا تنقصوه من 2700 calories. Donc 2700 ناقص les calories ديال البروتين و les calories ديال ال fat. اللي تنعرفو ثاني واللي خصنا نعرفوه هو 1 غرام ديال الكربوهيدرات تساوي 4 calories. Donc هذاك الشيء الناتج اللي بقى لينا غادي نقسمو على 4، غادي يعطينا le nombre de glucides اللي هو 385 غرام ديال ال carbs في النهار. Donc هذا السيد هذا اللي عنده 20 عام، تيوزن 70 كيلو، فيه 175 سنتيم، l'activité ديالو modérée، خاصو 140 غرام ديال البروتين في النهار، 385 غرام ديال ال carbs في النهار، 70 غرام ديال الدهنيات في النهار، اللي تعطينا في المجمل 2700 calories. Alors دابا باش نختموا الفيديو غادي نعطيكم واحد les aliments اللي كناكلوهم بزاف وشحال فيهم من غرام ديال البروتين، شحال فيهم من غرام ديال الدهنيات، شحال فيهم غرام ديال ال carbs، حيت هاد les aliments تناكلوهم بزاف وخصنا نعرفوا شحال ديال الكمية ديال البروتين وال carbs والدهنيات فيهم. وغادي نزيد نخلي لكم واحد الطابلو هنايا اللي غادي يبان دابا اللي فيه بزاف ديال les aliments، غادي نخليه لكم هنايا وغادي نخلي لكم le lien ديالو في description باش تقلبوا عليه وتشوفوا les aliments اللي هما اساسيين، اللي هما basiques. Donc غادي نعطيكم اهم les aliments اللي تناكلوا في النهار، اهم les aliments اللي عندنا اللي متواجدين عندنا في الدول المغربية واللي تناكلوهم بزاف واللي riches، اللي يعني غنيين بهذه النسب. Donc بالنسبة للبروتينات راه معروفين، الدجاج فيه 25 غرام ديال البروتين لكل 100 غرام، الطون فيه 22 غرام ديال البروتين لكل 100 غرام. قيدوا معايا، قيدوا معايا دابا، غادي تجبد l'agenda وتقيد، هادشي راه مفيد، ولا نخليك حتى تشوف الطابلو اللي عجبك ديرو اخويا، انا ما عندي حتى مشكل. البيض فيه 6 غرام ديال البروتين في كل بيضة، واللحم اولا الكفتة يعني 5% ما فيهاش الشحمه بزاف، فيها 22 غرام ديال البروتين لكل 100 غرام. ندوزو دابا النسب ديال ال carbs. Donc ال carbs عندنا les pâtes فيهم 72 غرام ديال ال carbs في 100 غرام، الرز فيه 69 غرام ديال ال carbs في 100 غرام، الشوفان فيه 67 غرام ديال ال carbs في 100 غرام، والبطاطا فيها 20 غرام ديال ال carbs في كل 100 غرام. ندوزو دابا للدهنيات، والدهنيات اللي هما مزيانين للجسم ديالنا، اللي غادي يبوستيو التستوستيرون، اللي غادي يخليونا اننا يعني نديرو la production ديال les hormones ديالنا بواحد الطريقة اللي هي زوينة، اللي غادي يخليو القلب والشرايين ديالنا يكونوا مزيانين. Donc الدهنيات راه كنت ديتايتهم في واحد la vidéo قديمة، عندهم بزاف ديال المنافع في البناء العضلي. زيت العود فيها 90 غرام ديال الدهنيات في كل 100 غرام، هذا عدد كبير، ولكن حنا شحال تنديرو قطيره، donc غادي نكونوا maximum تنديرو 10 غرام ديال الدهنيات. كاجو فيه 22 غرام ديال الدهنيات في كل 100 غرام، اللوز فيه 49 غرام ديال الدهنيات في كل 100 غرام، و l'avocat فيه 22 غرام ديال الدهنيات في كل 100 غرام. Donc هادو نسب شوية طالعه exagérées، ولكن ماشي مشكل، ما تخافوش، هادو دهنيات زوينة زوينة بزاف. الفيديو ديالنا سالا، تتمنى الفيديو عجبتكم، ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم la vidéo اللي يلاه داخلين لل musculation وما عرفوش اش يديروا، ما عرفوش كيفاش يحسبوا، ما عرفوش كيفاش يبروغريسيو في هذا النطاق هذا. جيو عندي سناب شات، انستغرام، فيسبوك اللي تلقاو في ال description. كنتمنى la vidéo فهمتوها مزيان، كنتمنى انني كنت واضح معاكم، فهمتوا بالضبط هاد le cas هذا ديال واحد فيه 70 كيلو 175 سنتيم، وفهمتوا حتى les cas ديالكم. حاولوا مثلا تدخلوا لل site وتطبقوا هذوك les données، وحاولوا تمشيو معايا غير بشوية، الا حتى ما فهمتوش وقفوا la vidéo حتى تسمعوا الشرح مزيان، حتى تفهموني اش غادي نقول. وانا غادي نخلي لكم بطبيعة الحال كتبات في la vidéo هنايا باش ان شاء الله نمشيو مع الحساب هو هذاك. الا باقي عندكم شي تساؤلات صيفطوهم ليا في سناب شات، صيفطوهم ليا في la page فيسبوك، غادي نجاوب، ما كاين حتى مشكل. من هنا تما نشوفكم فيديو جاي، السلام عليكم، تهلاو براسكم.